الصداقة تدوم اكثر من الحب، شايف هاي الجملة دائما تنقال. فعلا. او انا احس الاعتراف مقبره العلاقة، تدري؟ تعرف انا قمت شو افكر؟ إيه. او شو احس؟ احس بانه اكو علاقات تتظاهر عليها من طرفين واحبك وتحبني وهي من طرف واحد. السؤال ليش العالم قامت تقول اذا احبك راح اخسرك؟ ليش دائما الحب مقترن بالخساره برايك؟ ايه، على طاري هذا الموضوع ال debate يقول خفت من حبيتك اندم، روحتك واضح سببها، انا جبت العمر كله اخسر الشغلة اللي احبها. النقطة هي انه الاشياء، التغيرات اللي راح تصير من مرحلة الصداقة لمرحلة الحب ما راح يستوعبوها. اذا خلل بيهم مو بالحب. تضحك بدوني وعشت وانا ادري ما يبتسم. المحبوبة مو يمه، من قلت لي بعدين اجي يم اصدقائي اعتذر، تدراني مثلك كنت قاعد بنص لمه.